متر على الأراضي السورية رح ينزل عليه 100,000 صاروخ. ايش منين؟ من سوريا ومن كل المحلات. اللي بدي اقول لك اذا فات متر شو بدك تولع حرب بين لا سوريا وتركيا؟ طولها عمرها ما ترجع. شو هالقصه يعني؟ اذا فات متر على الاراضي السوريه انا مش رح اضرب صواريخ ولا عندي هني، انا عم بقول لك شو بده يصير، وهذا قرار سوري. شو عرفك؟ هذا قرار بشار الاسد وقرار الجيش السوري. قرار بس يفوت متر بس يفوت متر يحتل الاراضي السوريه، انا من الناس اللي رح قاتل يعني. وانا ادعو كل اللبنانيين اللي مؤمنين بهذه الامه انه يقاتلوا اذا تركيا بتفوت على الاراضي السوريه، بس ما راح يتجرأ يفوت لانه هو اجبن من انه يفوت. اللي بدي اقول لك اذا دعس متر راح ينزل 100,000 صاروخ على المدن التركيه، وهيدا قرار سوري، وراح يكون في انا عم بقول لك قرار سوري وقرار كل محور المقاومه. طيب واذا احتلت ارض سوريه، لحظه، كل محور واذا احتلت ارض سوريه، اذا احتلت ارض سوريه، عرفت كيف؟ اولا اصلا يعني هذا التركي محتل مثل الاسرائيلي، خلينا نكون واضحين. الاسرائيلي اخذ فلسطين وهي اخذ لواء اسكندرون، هي بالنسبه لي انا اؤمن بالامه. انا ولا مره حكيت عن التركي منيح ولا مره. اذا حلفوا الاطلسي بيطلع طياره الصاروخ الاول يعني في 100,000 صاروخ على فلسطين. بدي هيك قرار 100,000 صاروخ. هذا قرار انا اتحدث هلا باسم سوريا وباسم ايران وباسم المقاومه وباسم كل الناس. هذا القرار هذا موضوع انتهى. بينزل لحظه، بينزل صواريخ جديده، بينزل صواريخ من سوريا ومن لبنان كمان، من حزب الله كمان. من وين ما كان من وين ما كان رح تشتعل كل المنطقة. إذا اجت هلأ حكومة وقالت إنه أنا بدي اسحب سلاح حزب الله بالقوة تماشيا مع موقف أمريكي أو إسرائيلي، أكيد رح استعمل سلاح ضد، ما هي بتصير مثل العدو.